السلام عليكم. نستمر في تصحيح الامتحان المحلي. فهنا السؤال الثاني اللي تحط بالنسبة للامتحان اللي يمكن لكم تشوفوا الجزء الأول ديالو في الفيديو السابق. فتيتحط سؤال بحال هذا الشكل، تيكون الهدف هو اجعل المقام عددا جذريا. بمعنى آخر كذلك rendre le dénominateur un nombre rationnel. سي بون. اذا ملي تحط لي هذا التمرين خصني نكون عارف عاوتاني من جديد، غنخليو هذا الجزء ديما باش نعرفوا شنو هما المعطيات اللي خصنا نكونوا عارفين. خصني نكون متمكن من احد المتطابقات الهامه البسيطه اللي هي ا ناقص بي عامل ل زائد بي، واللي هي غتولي اش ا اس 2 ناقص بي اس 2. وغتعاودوا تفكروا معايا واحد الحاجه مهمه قلناها في الفيديو السابق، هو انه الجذر الا دخل عليه المربع، خصوصا بان كاع الاعداد اللي في داخل الجذر ديما تيكونوا موجبه، فاش يوقع لهم تيمشيو بجوج وتيبقى ليا الوغ نرجعو دابا للسؤال اللي محطوط عندنا هنايا. كبداية عندي جذر 5 مقسومة على جذر 5 ناقص جوج. إذا أول حاجة غادي نفكر فيها كيفاش غادي نحيد هاد المقام. كاين جوج القواعد أخرين ضروري ناخدوهم، أنه إلا كان عندي على بي وخديت وضربناها في واحد العدد سي، فمن حقي أنني نضرب بي كذلك في سي. القاعدة تتبقى صحيحة حتى إلا قسمنا على سي وقسمنا بي على نفس العدد تيبقى المتساوية. ولكن رد البال إلا زدت ليهم نفس العدد زائد بي على زائد سي، ما تيمكنلياش في هاد الحالة نختزل أولا نختزل بي. إذا هنا جو مكسكوز، هنا بي زائد سي، فإلا خديت زدت ليها سي وبي زدت ليها سي فما يمكنلياش نختزل بالسي في هاد الحالة. إذا نعاود نذكر، إلا عندي على بي راها كتساوي في سي و B في C. وكذلك إلا عندي A على C، عندي الحق أنني نقسم على نفس العدد A على C و B على C، ولكن ما عنديش الحق أنني نزيد نفس العدد. إذا كبداية هنا عندي جذر 5 وهنا عندي جذر 5 ناقص جوج. إذا أول حاجة غادي نفكر فيها هو أنني نضرب فيما يسمى بالو كونجوغي. شنو هو لو كونجوغي؟ فاش قلنا هاد المتطابقة الهامة قلنا A ناقص B عامل A زائد B. المرافق أو الكونجيغي، المرافق بالعربية اللي هو الكونجيغي بالفرنسية، المرافق أ ناقص بي هو أ زائد بي، والمرافق أ زائد بي هو أ ناقص بي. يعني في التمرين إلا عطاوني فرق، المرافق راه هو أ زائد بي، وإلا عطاوني مجموع المرافق راه هو أ ناقص بي. الجداء ديالهم تيعطيني أ أس 2 ناقص بي أس 2 اللي هي المتطابقة الهامة الثالثة ليدونتيتي روماركابل هو. إذا هنا غنجي ندير جذر 5 مقسومة على جذر 5 ناقص جوج. هنا عندي فرق، إذا غندير الضرب فاش في المجموع جذر 5 زائد جوج. وغنطبق هاد العلاقة هادي بأنه إلا ضربت المقام في واحد التعبير أو في واحد العدد، حتى البسط خصو يتضرب في نفس التعبير. إذا هنا غتولي عندي جذر 5 زائد جوج. ممتاز. المقام دابا المشكل بدا تيتحل. علاش؟ لأن هنا غتولي عندنا متطابقة هامة اللي هي من النوع ديال أ ناقص ب عامل أ زائد ب. إذا اللي غتولي هي جذر 5 الكل أس 2 ناقص جوج أس 2. والبسط عندي الحق سوا نشر سوا لا، ما عنديش ضرورة أنني ما نشرش، لأن الهدف هو أن المقام اللي يولي عدد صحيح طبيعي. إلا نشرنا كاع في البسط غتولي جذر 5. هنا علاقة ديال التعميل اللي معروفة، علاقة النشر، ك في أ زائد ب دائما تتساوي ك في أ زائد ك في ب. إذا هنا غندير جذر 5 في جذر 5 غتولي هي شحال؟ جذر 5 أس 2. وهنا جذر 5 في جوج غتعطيني شحال؟ زائد جوج جذر 5. إذا بهذه الطريقة البسط غنتهناو عليه. دونك من الأفضل نكتبهم في هذه البلاصة باش يمشي التعبير مقاد. إذا هنا غتولي عندنا جذر 5 في جذر 5 هي شحال؟ هاد جذر 5 ضربناها في هاد جذر 5 ولات جذر 5 أس 2، غنعاود نرجع لجذر 5 وتنضربوها في شحال؟ في جوج، وغتولي هي شحال؟ هي زائد جوج جذر 5. إذا المربع إلا دخل على الجذر اش يوقع ليهم؟ تيمشيو بجوج، وهكا غتولي عندنا 5 زائد جوج جذر 5 وكلشي مقسوم. جذر 5 أس 2 هي شحال؟ هي 5، وجوج أس 2 هي شحال؟ هي 4. دونك غتولي عندنا 5 ناقص 4. إذا إلا بغيت نبسط التعبير ديالي غيولي عندي 5 زائد جوج جذر 5، و5 ناقص 4 غتساوي لينا 1.
تنعرفوا كذلك بأنه فيما قسمنا على واحد كما هو عنصر محايد في الضرب راه غيكون محايد حتى في القسمة، هنا غتبقى لينا إذا التعبير النهائي اللي غادي نلقاو هو 5 زائد 2 جذر 5. حتى كون بقى شي عدد من غير واحد كانت العملية تكون صحيحة. ندوزو دابا للسؤال الثاني واللي حطوا لينا فيه علاقات عاوتاني من جديد اللي فيهم القوى، وهنا خصني نرد البال في هاد التمرين وغنردو البال عاوتاني لمجموعة العلاقات الجداد اللي غنخدمو بهم. هنا مبدئيا عندي 2 على 11 الكل أس ناقص 1 ناقص بين قوسين. هنا دارو معقوفة كبيرة وعطاوني 1/7 الكل أس 3 مضروبة في 7 على 2 الكل أس 3 وكلشي دارو ليه ناقص 2. هنا خصني نكون ما أمكن كيف التعامل مع هاد التمرين. علاش؟ كاينين مجموعة ديال القواعد اللي غير خصنا نكونوا عارفينهم. غناخد هاد الجزء غنكتبهم هنا باللون الأحمر في هاد البلاصة. من بين أهم القواعد الأولى اللي خصنا نكونوا فاهمينهم هو أنه إلا عندي أ أس إم في بي أس إم أ لا بويسونس إم فوا بي لا بويسونس إم. ردوا البال تنهضر على في، راه داكشي اللي صحيح في ما صحيحش في الزائد، وهذا أكبر الأخطاء اللي تيديرو الدراري في سنة تالتة إعدادي، تياخدو شي علاقة الضرب وتيديروها مع الجمع. إذا هنا أش غتولي هاد العملية؟ هي أ فوا بي لا بويسونس إم. إلا كان عندهم نفس الأس أي تعبير وردوا البال راه هذا يمكن يكون 2/3 يمكن يكون جذر يمكن يكون فيه ناقص على حساب. إذا هنا أ لا بويسونس إم فوا بي لا بويسونس إم اش بغتعطيني؟ أ فوا بي لا بويسونس إم. ممتاز. إذا كيفاش أنا غنجي نخدم دابا على التمرين ديالي؟ كاينين قواعد اللي حنا عرفناهم قبيلة سيرتو في الفيديو الأول، أنه عندي أ على بي الكل أس ناقص واحد، فهي تتساوي بكل بساطة بي على أ الكل أس واحد. نقولو كاع بصفة عامة أس ناقص إم راه غتولي بي على أ أس إم، يعني إلا كانت ناقص في الأس تنقلب التعبير. هادشي اللي محتاج حاليًا في هاد السؤال. غيبقى لي واحد التعبير آخر غادي منين نوصلو غادي نزيدو ليكم هنا. إذا هنا عندي 2 على 11 أس ناقص 1 اش غتولي؟ هي 11 على 2 الكل أس 1. من بعد عندي ناقص، هنا عندي معقوفة. ألوغ هاد المعقوفة غنخليوها أس 1 تنعرفو بأن أ أس 1 اش تتساوي؟ بكل بساطة تتساوي أ. هنا غادي نشوفو عندي عدد أس 3 مضروب فاش؟ في عدد آخر أس 3. إذا اش قلنا؟ إلا عندي أ أس إم في بي أس إم تنضرب دوك التعبيرين وندير لا بويسونس نخليها هادي. إذا بمعنى أنه هنا غتبقى ليا 1/7 مضروبة فاش؟ في 7 على 2 وكلشي غندير ليه أس 3. عاد من بعد غادي نخلي هاد التعبير غيولي أس ناقص 2. نجي نكمل دابا الحساب ديالي. عندي 11 على 2 ها هي. هنا غنحسب هادشي اللي في الداخل وغنحيد المعقوفة ونخليه الأقواس. إذا هنا اش غيولي عندي في التعبير؟ 1/7، 7 كاينة في البسط وفي المقام وكاين الضرب، دونك هادي الحق نختزل بها. إذا غتبقى ليا فقط 1/2 الكل أس 3 الكل أس ناقص 2. إذا إلا بسطت التعبير من جديد غتولي هي شحال؟ هي 11 على 2 ناقص لأن أس واحد كانت عندنا قبيلة، 1 أس 3 هي 1 في 1 في 1 غتعطيني 1 مقسومة 2 أس 3. شناهي 2 أس 3؟ هي 2 في 2 4 في 2 مرة أخرى هي 8. نعاودو نذكرو 2 أس 3 ببساطة هي 2 في 2 في 2 2 في 2 4 في 2 8. إذا غتولي هنا 8 الكل أس مازال ما ساليناش أس ناقص 2. نكمل التعبير ديالي. إذا هنا عندنا كي قلنا 2 على 11 أس ناقص 1 ناقص 1 على 7 أس 3. 7 على 2 أس 3 تختزل ب7 بقات 1 على 2 ولات 1 على 8. دابا القاعدة اللي قلنا قبيلة أ على بي أس ناقص إم تتولي هي بي على أ أس إم، بمعنى غندير ناقص 8 مقسمة على 1 الكل أس 2. إذا لأنه قلنا إلا عندي ناقص إم تنقلبهم ونحيد الإشارات ناقص. إذا غتولي هي شحال؟ 11 على 2 ناقص 8 أس 2 اللي هي 8 في 8 غتعطيني 64 على 1. دابا بغينا ندوزو للعلاقة ديال توحيد المقامات اللي هي معروفة منذ الابتدائي، أنه إلا عندي أ على بي وبيناتهم زائد سي على دي تندير جداء المقامين
le produit des dénominateurs دونك غتعطيني B fois D جداء الطرفين زائد جداء الوسطين، بمعنى A fois D زائد اش B fois C، مع إشارة إلا كانت بلاصة الزائد هنا ناقص راه حتى هنا تتولي ناقص، وهي الحالة اللي غنخدمو عليها في التمرين. إذا هنا اش قلنا؟ جداء المقامين يعني جوج في واحد، جو بريفير نكتبوها اون ديتاي، وهنا اش غيولي عندي 11 مضروبة فاش؟ في واحد ناقص اش 64 مضروبة في جوج، وهاد العملية ببساطة غتعطيني شحال؟ 11 64 ضربناها في جوج هي 128 دونك ناقص 128 وجوج مضروبة في واحد هي جوج، إذا في آخر المطاف 11 إلا نقصنا منها 128 بتعطينا ناقص 117 على جوج، وهاد العملية ميمكنليناش أننا نبسطوها أكتر. إذا هذا كان فيما يخص السؤال الثاني. ندوزو دابا لآخر سؤال اللي هو سؤال مرتبط بما يسمى بالكتابة العلمية اللي هي l'écriture scientifique. l'écriture scientifique أو الكتابة العلمية هي من بين أسهل التمارين، والغريب في الأمر أن بزاف د الدراري تيضيعوا النقاط ديالها، وغادي نمشيو دابا بطريقة بسيطة. هنا في هاد التمرين عطاوني 83.5 مضروبة في 10 أس ناقص مثلًا نفترضوا هنا تقريبًا واخا العملية ما واضحاش بواحد الشكل كبير. فوالا نعتبروا دونك في 10 أس ناقص 9 في 10 أس ناقص 9. كيفاش غنتعاملوا مع الكتابة العلمية؟ أو دونك هذا السؤال مرتبط بما يسمى الكتابة العلمية اللي هي بالفرنسية l'écriture scientifique. أول حاجة غادي نديرو دابا هاد 83 دونك إلا كحزت الفاصلة لجهة اليسار يعني جبتها بين 8 و3 يعني غنضرب في 10، وإلا كحزت الفاصلة لليمين تنقسم على 10، إلا قسمت على 10 راه الأس يكون فيه ناقص. إذا إلا جيت للتمرين ديالي أنا الهدف ديالي في الكتابة العلمية هو تلقى واحد العدد اللي هو ما بين 0 و10 قطعًا، يعني قطعًا يعني ما بين اسمحوا لي ما بين 1 و10 قطعًا، يعني أنه خصو يكون صغر قطعًا من 10. إذا هنا يعني عدد الوحدات يكون فيه 1 بحال هنا 83.5 غتولي هي 8.35. وهاد الفاصلة اش بقى لها تكحّزات لجهة اليمين، إذا غادي تولي مضروبة في 10 أس 1 مضروبة هادي يلاه دابا درنا 83. إذا منين كحّزت الفاصلة لليسار ضربت في 10 أس 1، كون كحّزتها بجوج الأرقام كنت غنضرب في 10 أس 2، وهنا اش غتبقى ليا 10 أس ناقص 9. إذا في آخر المطاف غنطبقوا قاعدة بسيطة اللي هي تتقول لي أن A à la puissance m fois A à la puissance n تساوي A أس m زائد n. يعني فاش يكون عندي شوفوا هنا مزيان كان عندهم نفس الأس، هنا عندهم نفس الأساس، دونك لا ميم باز يعني A أس m في A أس n هي A أس m زائد n، وهي اللي وقعت في هاد التمرين. هنا غتبقى ليا 8.35 1 وناقص 9 غتعطيني 10 أس ناقص 8، حيت الكتابة العلمية ديما اش قلنا يكون عندي واحد العدد اللي محصور بين 1 و10 قطعًا، وفي نفس الوقت يكون عندنا مضروب في 10 أس الشهادات. إذا حنا وصلنا للكتابة العلمية اللي هي l'écriture scientifique. Alors je vous remercie, bonne chance et à la prochaine inchallah pour continuer un autre exercice concernant l'examen local اللي غيكون عندكم فيه إن شاء الله امتحان واللي غيدوز إن شاء الله بسيط، تيكفي فقط التركيز على مختلف المعطيات، وبالتوفيق إن شاء الله.